عالم أنت بحالي يا غنيا عن سؤالي. عالم أنت بحالي يا غنيا عن سؤالي. لست أشكو إنما أرجو بدمعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بألف خير وبصحة وسلامة وعافية ورضا وكل حاجة حلوة يا رب العالمين. النهاردة كده حبيت اشارك معاكم فيديو كده. يعني عملت ايه في المطبخ اليوم دوت. انا كنت في اليوم دوت انا عارفة ان انا متغيبة بقالي فترة، بقالي كام يوم على القناة، بس بصراحة كان عندي شوية ظروف وما كانش فيها طاقة ان انا اصور وكده. فالفيديو ده كان متسجل عندي اصلا او كان متصور عندي، فقلت خلاص همنتجه وانزله ان شاء الله. فكان عندي هنا الزيتون اللي كنا عاملينه مع بعض، ملحته وحطيته في التلاجة، وكنت كمان بدمس فول. وكان في كمان البسارية اللي انا كنت عاملاها برضو معاكم الفيديو اللي فات. فقلت خلاص ايه هنعمل كده الغدوة دي كده ايه حاجة كده بسيطة ويوم كده ونمشيه. عملت طعمية، كان عندي عجينة طعمية، حمرتها وحمرت بطاطس، وطلعت كمان شوية من البسارية اللي انا عاملاها. عايزة اقول لكم طعمها طلع تحفة جدا جدا. بس هي طلعت مملحة شوية صغيرين، يعني الملح بتاعها زايد شوية، فلو انتوا هتعملوها بنفس الطريقة تخففوا الملح بتاعها شوية. وكمان طلعت جرجير وكان عندي مخلل زيتون وجزر، وعملت عصير جوافة بلبن. يعني بصوا الأكلة كانت ما شاء الله متكاملة خالص. وهنا كمان قلت هقطع بصل عشان خاطر طبعا البسارية والأي حاجات فيها أسماك وكده بتبقى حابة البصل جنبها يعني. وقطعت كمان طماطم علشان بحبه جنب الطعمية، الطماطم تبقى حلوة قوي جنب الطعمية. وعملت بقى فول من اللي احنا مدمسينه بتاع البيت الجميل النظيف. يعني حاجة البيت دايما احلى 100 مرة من حاجة بره. وحطيت الزيتون كده على جبنة القريش وعلى الفول، وشوية صغيرين على البسلة، لان هي كده كده كان محطوط عليها كمية زيت محترمة يعني. آه وهنا بقى خلاص كنا اتغدينا، وكان خلاص الفول كمان استوى. فانا بحب اعبيه كده على طول، لان لما بسيبه بيعمل طبقه كده يعني زي فوق الوش كده، يعني بتبقى لونها غامق كده وما بتبقاش حلوه خالص. فانا بعبيه على طول، يعني بسيبه بس كده ربع ساعه يهدى شويه من السخونه، لانه بيبقى سخن قوي. وبعد كده ببدا ان انا اعبيه، يعني ما بستناش عليه كتير، يعني قصدي كده. المهم عبيته كده في الاكياس وهحطه بقى في الفريزر. وكمان كان عندي طماطم عملتها كده صلصة، حطيتها على النار لحد ما استوت خالص، وبعد كده هضربها بقى بالهاند بلندر. طب بصراحة بتنفع جدا، والطماطم الأيام دي حلوة قوي ورخيصة يعني. طماطم اللي هي بتاعة الصلصة الكيلو ب5 جنيه وب6 جنيه. وفي كمان اللي هي بقى بتبقى ناشفة شوية بقى بتاعة السلطة وكده. هي دي بتبقى الكيلو ونص ب10 أو حاجة زي كده. فلو انتي حابة تخزني طماطم أو مش تخزني، يعني حتى تعملي الاستهلاك شهر، الاستهلاك شهرين، اللي هو بتبقى حلوة أوي في الفريزر ومنجزة وموفرة. فأنا بحب دايما أعملها وأسيب، لازم يكون عندي طماطم في الفريزر. مش فكرة بقى عشان بتبقى بتغلى ولا كده، لأ هي بتنفعني. يعني بدل ما اقعد اضرب طماطم واعمل، لأ هي موجودة عندي. وكمان انا بحب الطماطم تكون متصفية، هي بتكون حلوة قوي. تمام. فهنا بقى ايه بدأت ان انا اصفي الطماطم، والمصفى دي بتبقى حلوة قوي في تسوية الطماطم. هبدأ كده ان انا اصفيها وهعبيها واحطها في الفريزر على طول. لو انتي مش حابة تصفيها عادي، بس هي بيطلع منها كمية قشر وبذر كتير بصراحة. هنا بقى خلاص كنت ده بقى كان تاني يوم. كنت جايبة شوية خضار كده، فقلت برضو يعني اوريكم انا جبت ايه. جبت فلفل، وجبت كمان طماطم. انا الاسعار بصراحة مش فاكراها، لان زي ما قلت لكم الفيديو ده انا مصوراه يعني بقالي كذا يوم. بس يعني كنت تعبانة وكده، فما كنتش قادرة ان انا امنتج وانزل وكده. وفي نفس الوقت يعني كانت نفسيتي مش اللي هو ان انا قادرة ان انا يعني بصراحة
مش كنت في المود ان انا اعمل كده يعني. تمام. هنا كمان كنت جايبه جرجير وجبت بتنجان وجبت ايه تاني وجبت خيار. الخيار الايام دي حلوه قوي ورخيص يعني. ان شاء الله انا ناويه اجيب لما انزل المره الجايه اجيب خيار واعمل مخلل خيار في البيت، احنا بنحبه بالذات بقى مع الشاورما. وطبعا سندوتشات البرجر بيكون حلو معاها قوي برضو. وكنت جايبه كمان موز، حطيته كده في الباسكت ده او في السله دي يعني. بس الموز الايام دي معرفش بيبوظ بسرعه رهيبه يعني. انا لو ما كلناهوش في نفس اليوم بصحى تاني يوم الاقيه اسود كده وبايظ. انا مش عارفه الحل فيه ايه، ولا بطل اجيبه ولا ايه يعني. لا اما الواحد يجيب بقى على قد الاكله بالظبط يعني، اللي هياكله في نفس الوقت على طول، او نعمل بقى منه عصير موز بلبن او حاجه. المهم ده كان الموز. وجبت كمان برتقال، وجبت بطاطس كمان. البطاطس حلوه قوي الايام دي، اللي هي بتاعه القلي بقى الجميله دي. وبس كده نكون وصلنا هنا لنهايه الفيديو. يا ريت تحطوا لي لايك عشان تدعموني، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.